السلام عليكم ورحمة الله. فالكثير من الإخوان مؤخرا كيسولوني بخصوص لافيبر أوبتيك. كاين ثلاثة ديال الشركات في المغرب كما كتعرفوا كلهم دايرين لافيبر أوبتيك، والإخوان كيسولوا شنو هو الفرق ما بين كل شركة وشركة أخرى، وشنو هما الامتيازات ديال كل شركة، وباش كتنصحنا واش ناخدو لوبيراتور هيستوريك اللي هو اتصالات المغرب، أولا ناخدو أورانج أولا إنوي. هما ثلاثة ديال الشركات متواجدين حاليا في السوق المغربية. ولهذا فقلت ما فيها بأس أن ندير فيديو يهم الجميع ونشرحو فيه مختلف العروض ديال هاد الشركات والامتيازات ديال كل وحدة والنقط السلبية في كل وحدة. إذا نبداو بلوبيراتور هيستوريك اللي هو اتصالات المغرب. فاتصالات المغرب منذ أن بدات في عملية ديال الانستالاسيون ديال لافيبر أوبتيك في المغرب خرجت بواحد لي زوفر اللي هما لحد الساعة باقيين متبدلوش بزاف. إذا عندنا جوج لي زوفر اللي هما 100 ميغا و 200 ميغا. ف 100 ميغا دايرين لها 500 درهم، و 200 ميغا يعني لو دوبل ديال لو بخي 1000 درهم، معاها بطبيعة الحال واحد 10 ديال الساعات ديال المكالمات لي موبيل، و illimité لي زابيل illimité بالنسبة للفيكس اتصالات المغرب فقط. إذا هذا كان لوفر ديال اتصالات المغرب. إذا المنافس الثاني ديال اتصالات المغرب اللي هو كما معروف هو أورانج. أورانج دخلت بقوة حتى هي لافيبر أوبتيك، وجاتنا بربعة ديال لي زوفر بلاصة جوج اللي كاينين عند اتصالات المغرب. فدارت لنا الأوفر الأول 12 ميغا، الأوفر الثاني 50 ميغا، الأوفر الثالث 100 ميغا، والأوفر الرابع 200 ميغا. دونك ربعة ديال العروض بدل جوج اللي دارت اتصالات المغرب. ودارت هاد لي زوفر بدي بخي اللي هما فريمون كونكورونسيال، يعني منافسين بواحد الدرجة عالية. أي 12 ميغا اقترحت عنا 240 درهم، 50 ميغا 349 درهم، 100 ميغا 449، و 200 ميغا ب 649. دونك أربعة ديال لي زوفر. والمنافس الثالث هو المنافس القوي كذلك اللي عنده المكانة ديالو وعنده الزبائن ديالو، اللي كان معروف يعني منذ الوصول ديالو للسوق المغربية، ودخل بقوة وبتنافسية كبيرة، هو إنوي. إنوي كذلك جاتنا بربعة لي زوفر ديال 12 ميغا، 50 ميغا، 100 ميغا، و 200 ميغا، وبأثمنة تنافسية. حقيقة أثمنة جد تنافسية، وحتى هو بدا كياخد يعني واحد الجزء كبير من السوق، وبداو الناس كيتانتيغيسيو به. إذا على بركة الله ندوزو للتفاصيل ونشوفو كل شركة والتفاصيل ديال لي زوفر ديالها. إذا اتصالات المغرب منذ الانطلاق ديالها خرجت لنا بلوفر الأول، وهو ديال 100 ميغا ب500 درهم للشهر، و 200 ميغا ب1000 درهم للشهر. فقارنت منذ البداية ديال هذا العرض لغاية اليوم، فلقيت أن كاين فرق وحيد، هو في الديبي مونطون. في الديبي ديسوندون بقاو في 100 و 200، ولكن الديبي مونطون اللي طلع حاليا يعني بتجربة شخصية وبتجربة من الأصدقاء كيوصل حتى ل50 ميغا. لوفر الأول بقى كما هو، إذا 500 درهم ل 100 ميغا و 1000 درهم ل 200 ميغا. ولوفر فيه كذلك كما قلنا 10 سوايع لو موبيل بالنسبة لو ناسيونال. أما بالنسبة للانترناسيونال فكما كتلاحظوا في لوفر دايرين لنا واحد لو بتي إيطوال ولا لو بتي نيميرو. هذاك لو نيميرو ديما خصنا نبقاو نردولو البال، لأنه بارفوا كيقولنا بزاف ديال لو ديتاي مكنكونوش رادينلو البال. فمثلا هنا فاش كيهضر لنا على 10 سوايع فيها لو موبيل
حتى الانترناسيونال. ففي الشرح ديال هاد النقطة هادي كيقولنا بأن بوغ لو موبيل انترناسيونال يعني لي زابيل الخارج فبلافوني في ساعتين ماشي في 10 سوايع، وأنهم فالابل بالنسبة لي موبيل ديال الزون واحد. دونك زون ديال الانترناسيونال مفرق لدي زون، ولا زون واحد هي اللي فيها ساعتين ديال الكومونيكاسيون، يعني ماشي 10 سوايع كلها كومونيكاسيون فيغ الانترناسيونال. اي لا ميم شوز بالنسبة لي زابيل إليميتي، حتى هي فيها واحد ليطوال ولا واحد النيميرو واحد كيقول لينا ردوا البال راه لي زابيل إليميتي فيغ لو فيكس، ولكن غير لو فيكس ماروك تيليكوم. كنعرفو بأن اكشوالمون كاين واحد لو فيكس ديال أورانج وكاين فيكس ديال إنوي بوتيتر، مي هاد لي فيكس راه مفيهومش، هاد لوفر مفيهاش لي زابيل إليميتي ليها، راه لي زابيل إليميتي غير لي فيكس ديال اتصالات المغرب. إذا هذا هو العرض ديال اتصالات المغرب. بطبيعة الحال تسولوني واش كاين دي فخي دانستالاسيون قبل، إفيكتيفمون كاين دي فخي دانستالاسيون اللي كيتراوحو ما بين 400 درهم حتى 1000 درهم على حسب الموقع ديالك، وعلى حسب واش كاين حداك شي جيران أو شي حد اللي ديجا انستالا لا فيبر أوبتيك. فإلا كان ديجا حداك شي حد انستالا لا فيبر أوبتيك دونك ما غتكونش انستالاسيون كبيرة، أوتوماتيكمون غيكونو لي فخي ناقصين. أما إلا كان بعيد عليك فكاينين دي فخي دو بلوس، وكتقدر توصل حتى ل1000 درهم كتخلصها باش دير هاد لانستالاسيون ديال لا فيبر أوبتيك. ونقطة إضافية، فاتصالات المغرب كتفرض علينا أننا نخلصو ان موا دافونس في لابونمون ديالنا. دونك قبل ما نديرو لابونمون ديالنا كيخصنا نخلصو واحد الشهر ديال لافونس. دونك كنخلصو في الأول شهر ديال لافونس بلوس لي فخي دانستالاسيون اللي انتيغراو فيها بيان سور لي فخي ديال لو روتور. يعني في حالة عادية كنقدرو نخلصو واحد 1500 درهم بوغ لو ديماراج ولا بوغ لانستالاسيون اي لو روتور ديالنا، انتيغري فيها لو بروميي موا ديال لو بي. إذا هذا كل ما يتعلق ب لي فخي ديال اتصالات المغرب. بيان سور فاش قلت 500 درهم بالنسبة للناس اللي دايرين 100 ميغا، اللي داير بيان سور 1000 اللي داير 200 ميغا غادي يخلص 1000 درهم بلوس لي فخي دانستالاسيون. بالنسبة للروتور اللي كيعطيونا اتصالات المغرب فهو ان روتور اللي هو بازيك فريمون ضعيف، فهو لو ZTE F660. لو ZTE F660 ناقص فريمون، دونك مفيهش دويال بوند مفيهش بزاف ديال لي زوبسيون، مي اكسبتابل كوميم. بالنسبة لأورانج المنافس الأول، المنافس الأول كما قلنا كيجينا بربعة ديال العروض: 12 ميغا، 50 ميغا، 100 ميغا و 200 ميغا. بالنسبة ل 12 ميغا فكتجينا معاها ساعتين ديال لي زابيل فيغ لو موبيل انترناسيونال اي فيكس ناسيونال، ديما كاينة ليطوال. دونك فيكس انترناسيونال اي ليميتي فيغ لي فيكس ناسيونال. الوغ ديما كنردو البال هادوك لي زيطوال كيعني بأن راه ماشي لكلشي، مي كاين دي زون باغ اكزومبل بور لي فيكس انترناسيونال تا هما كيقولو كيهضرو على لا زون نيميرو ان. إليميتي فيغ لي فيكس ناسيونال هنا مكاينش مكاينش دي ليميت، دونك فيكس حتى بالنسبة للاتصالات وبالنسبة لأي أوبيراتور آخر. لي فخي دانستالاسيون بالنسبة لهاد لوفر إلا درتي 12 ميغا فعندك 150 درهم ديال لي فخي دانستالاسيون بلوس لو روتور اللي هو لايف بوكس فيبر كيدير 499، يعني تقريبا 500 درهم. أورانج بالنسبة لها 12 ميغا كتإكزيجي لي فخي دانستالاسيون، باغ كونطخ معندناش ان موا دافونس كنخلصوه في الأول. بالنسبة لوفر 50 ميغا فمن 50 ميغا الفوق أورانج دارت واحد لافاسيليتي ولا دارت واحد لافونتاج اللي هو ما كنخلصوش لي فخي دانستالاسيون وما كنخلصوش لو روتور، دونك كيوليو غراتويتمون، كيوليو غراتوي. و
لو بري بالنسبة ل50 ميغا فهو 349 درهم، فيها 3 سوايع ديال لي زابيل ديما illimité vers les fixes nationales. وكاين لوفر الثالث هو 100 ميغا، في هاد المرة 4 ديال الساعات ديال لي زابيل، وفيه بيان سور 100 ميغا، و لو بري ديالو هو 449 درهم. و لوفر الرابع هو 200 ميغا، فيها 6 ساعات ديال لي زابيل ديما illimité vers فيكس ناسيونال، لو بري ديال 649 درهم، وما كنخلصو حتى فخي دانستالاسيون، و لو روتور تا هو اوفير غراتويتمون. دونك لو روتور و لي فخي دانستالاسيون غراتوي بالنسبة لي زوفر ديال اورانج ابارتير من 50 ميغا. اللي عجبني بزاف بالنسبة لأورانج هو سورتو لو روتور اللي كيعطيو، لو روتور لايف بوكس فيبر، روتور اللي هو فريمون بيرفورمون، فيه 6 لي زونتين، فيه واحد لا بويسونس انكرويابل، فريمون جابريسي بوكو هاد لو روتور. il est très très fort، فيه دوال بوند ديجا، دونك كيخدم بلي 4 جيجا هرتز اي لي 5 جيجا هرتز، وفيه 13 الكانو ديال الوي في ان، 23 كانو وي في اس اسي. il est très très performant، donc bravo بالنسبة لأورانج pour هاد l'offre هادي، pour هاد لو روتور هذا. l'inconvénient مع لا فيبر ديال اورانج ça concerne le débit montant. بالنسبة لو débit descendant ف elle est bien، elle est carrément très bien، donc بشهادة جميع الناس اللي دخلوا اورانج. le seul inconvénient اللي كنشوف انا في l'offre ديال اورانج ça concerne le débit montant اللي كيبقى très faible، وهذه حتى هي بشهادة مجموعة ديال الناس، فكيقولوا ça dépasse pas les 10 ميغا. باغ كونطخ كما قلنا بالنسبة للاتصالات فهو كيوصل حتى ل 50 ميغا. هذه نقطة سي ان بوان نيجاتيف بالنسبة لأورانج. troisième offre وهي troisième concurrent فهو انوي. انوي حتى هو دار نفس لو شومان اللي دارت اورانج، وجاب 4 لي زوفر، جانا ب 12 ميغا وب 50 ميغا، 100 ميغا، 200 ميغا. بالنسبة ل 12 ميغا، بالنسبة ل 12 ميغا عطاونا فيها لي زابيل illimité vers tous les fixes nationaux، دونك مدارولناش ليميت، كيل كو سوا لو فيكس يمكن نعيطولو. فيه ساعتين ديال لي كومونيكاسيون لي موبيل ناسيونو، لو بري ديالو هو 249 درهم باغ موا. كاين لوفر الثاني اللي هو 50 ميغا، ابل illimité، 3 سوايع ديال لي زابيل فيغ لي موبيل، 249 درهم باغ موا بوندون لي 3 بروميي موا. ابخي 349 درهم باغ موا هو لو بري العادي. دونك il faut faire très attention، راه 249 درهم سي جوست بور لي 3 بروميي موا. بالنسبة ل 50 ميغا اوفر هادي راه سي اون بروموسيون اللي كاينة اكتويلمون. 100 ميغا لا ميم شوز حتى هي فيها اوفر اكتويلمون، كنخلصو إلا بغيناها 349 درهم باغ موا دورون لي 3 بروميي موا. ابخي كندوزو ل 499 درهم اللي هو لو بري نورمال ستوندار، دونك سي بريسك لو ميم بري اللي دايرة اتصالات المغرب، دونك بيناتهم درهم. بالنسبة ل 100 ميغا دايرين لنا هنا 4 ديال السوايع ديال لي كومونيكاسيون فيغ الموبيل، ديما لا زون نيميرو 1، و ابل illimité vers les fixes nationaux. 200 ميغا هو لوفر الرابع، فيه دي زابيل illimité، حتى هو فيه 6 سوايع ديال لي كومونيكاسيون، فيه 499 درهم لي 3 بروميي موا، هذا بروموسيون كيما قلنا، و 649 هو الثمن ستوندار اللي غادي نبقاو فيه. بالنسبة لي فخي دانستالاسيون، فلي فخي دانستالاسيون بالنسبة ل 12 ميغا فهي 150، كاينة 150 درهم، وكاينة 100 درهم ديال الفخي ديال الميزون سيرفيس، دونك كتخلص 250 درهم دو بلوس بالنسبة ل 12 ميغا.
ابارتيغ من 50 ميغا لا ميم شوز. فباش يشجعوا الناس انهم ياخذوا هذا لو دي بي هذا، فكيقولوا كيلغيو هذيك لي 250 درهم هي اللي هضرنا عليها، او كيخليوها غراتويتمون الميزون سيرفيس بلوس لي فري دانستالاسيون. Gratuitement, les frais d'installation, plus les frais de modem, plus les frais de mise en service, à partir de 50 mégas. إذا هادو هما لي زوفر، هادو l'ensemble لي زوفر فيبر اوبتيك اللي كاينين. ان بتي ديتاي دو بلوس بور انوي كونسيرنون لو روتور. فلو روتور اللي داير انوي سي ان روتور اللي هو اونتري دو غام، فماشي ان روتور اللي هو تري بويسون. بلوز او موان سي ليكيفالون ديال لو روتور اللي كتعطينا اتصالات المغرب بالنسبة لي كاركتيرستيك ديالو. دونك سا ريست ان روتور اللي هو ستوندار، اللي هو لونتري دو غام بلوتو، يعني ني با تري بيرفورمون بحال اللي عطينا اورانج. الحاجة اللي خصنا نردو لها البال كاملين واللي مهمة جدا، فهي قبل ما نمشي ندير لوفر، ولا قبل ما نشوف لوفر اللي صالحة ليا، فخصني نشوف واش ديجا لا زون اللي انا فيها واش واصلة لا كوفرتور اولا لا. ف كيل كو سوا لي كونديسيون ولا لي شوا ديالنا، فإلا مثلا في لا زون اللي ساكن فيها انا كاينة فيها غير انوي، فغادي نكون اوبليجي انني ندير انوي. كيبقى لك لو شوا ما بين لي زوفر اللي دايرة انوي. لا ميم شوز الا كانت فيها غير اتصالات اولا فيها غير اورانج. دونك انا اول حاجة خصني نسول عليها هي ديك البلاصة اللي أنا فيها شنو هي لا كوفرتور اللي كاينة. وهنا مرة أخرى الفو فيغ تخي أتونسيون، ما كيعنيش أن عندك لا دي اس ال واصلة ديال هداك لوبيراتور أن أوتوماتيكمون راه لا فيبر حتى هي واصلة، حيت لا فيبر لانستالاسيون ديالها بوحدها ما عندها حتى علاقة مع لانستالاسيون ديال لا دي اس ال. وسؤال آخر كيسولوني الإخوان غنجاوب عليه دابا، هو إلا عندي لا دي اس ال واش نقدر أوتوماتيكمون نديرو ترونسفير لا فيبر؟ فلا ريبونس هي لا. ف il faut résilier لا دي اس ال ديالك وعاد دير ابونمون جديد، والابونمون الجديدة فيها اونغاجمون. فبالنسبة لاتصالات المغرب كاين اونغاجمون ديال عامين ديال 24 موا. بالنسبة لأورانج وبالنسبة لإنوي فالونغاجمون فيها 12 موا، يعني عام واحد. هذه مسألة تقدر دير الفرق بالنسبة لبزاف ديال الناس. هي المسألة ديال لونغاجمون. فلونغاجمون بالنسبة للاتصالات عامين، بالنسبة لأورانج فهي عام واحد، وبالنسبة لإنوي حتى هو عام واحد. إذا هنا حاولت نجمع لكم كاع لي زانفورماسيون اللي هضرنا عليهم في هاد لي طابلو هادو، وغنهضرو عليهم غابيدمون. فكما كتشوفو في هاد الطابلو الأول عاد بالفيبر أوبتيك، فعندنا لي زوفر اللي كاينين في السوق 12 ميغا، 50 ميغا، 100 ميغا و 200 ميغا. بالنسبة للاتصالات فما عندهاش 12 ميغا، ما عندهاش 50 ميغا، عندها غير 100 ميغا و 200 ميغا. 100 ميغا 500 درهم، و 200 ميغا 1000 درهم. بالنسبة لأورانج فهي دايرة لي زوفر بربعة. ألوغ 12 ميغا ب 240 درهم، 50 ميغا ب 349 درهم، 100 ميغا ب 449 درهم، و 200 ميغا ب 649 درهم. إنوي كذلك عندها لي زوفر بربعة، 12 ميغا ب 249 درهم، 50 ميغا ب 349 درهم، 100 ميغا ب 499 درهم، و 200 ميغا ب 649 درهم. النقطة الثانية بالنسبة لي فخي دانستالاسيون اي روتور. فبالنسبة للاتصالات فكما قلنا ما بين 400 حتى 1000 درهم على حسب لا زون. بالنسبة لأورانج فهي 150 درهم زائد 499 درهم، ولكن غير بالنسبة للناس اللي عندهم 12 ميغا. أما اللي باغيين بلوس كو 12 ميغا، يعني من 50 ميغا للفوق، فكيتلغاو هاد لي فخي هادو وكتولي غراتوي. نفس الشيء بالنسبة لإنوي، فكنخلصو 100 درهم بلوس 150 درهم بالنسبة ل 12 ميغا. أما بالنسبة لأكثر من 50 ميغا
فكيتلغاو هاد لي فخي هادو. النقطة الثالثة بالنسبة لو ديبي اللي كيوصل، فلو ديبي بالنسبة لاتصالات أورانج وإنوي فبدون شك ومشاهدة 90% أو 99% ديال الناس اللي خداو هاد لي زابونمون، فلو ديبي ديسوندون مزيان مفيه حتى شي مشكل. باغ كونطخ بالنسبة للديبي مونطون، فلو ديبي مونطون ديال اتصالات المغرب من بعد آخر تغيير وصل حتى ل50 ميغا. أورانج مالوغوزمون كيبقى في 10 ميغا، و انوي بصراحة رابحة في هاد لو بوان هذا، حيت كيقدر يوصل لو ديبي مونطون حتى ل 100 ميغا عند انوي. بالنسبة لي روتور اللي كتعطاو مع الوفر بازيك، بالنسبة لاتصالات المغرب فاكتوالمون كاين لو زد تي او اف 660 اللي هو روتور اللي هو ستوندار. اورانج كتعطينا لايف بوكس فيبر، روتور اللي هو تري بيرفورمون، دونك اورانج عندها ان بوان دو بلوس في هاد القضية هادي. وبالنسبة للهواوي فهي كتعطينا بالنسبة لإنوي باردون كيعطينا الهواوي إيكو لايف، واللي هو ان روتور ستوندار اللي هو لونطخي دو غام. دونك في هاد النقطة ديال الروتور أورانج لها ان بوان دو بلوس. كنتمنى نكون جاوبت على الأسئلة ديال الجميع. في حالة ما كاين أسئلة أخرى ما كاين حتى شي مشكل، خليو لي في الكومونتير وغادي نجاوبكم عليها بكل فرح. الا بغيتو كاريمون اننا نديرو لايف في هذا لو سوجي هذا فما كاينش حتى شي مشكل. شاركوا معنا وبارطاجيو لو ماكسيموم الله يخليكم. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا دي لايك، واللي باقي ما تابوناش يتابونا وبارطاجيو، وما تنساوش ديروا الجرس باش يوصلكم كل جديد. كنشكركم بزاف وتبارك الله عليكم والله يعاونكم.